ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن. تمر ساعات أيامي بلا ندم ولا بكاء ولا خوف ولا حزن. سفري بعيد وزادي لم يبلغني، وقسمتي لم تزل والموت يطلبني. ما أحلم الله عني حيث أمهلني، وقد تماديت في الذنب ويسترني. أنا الذي أغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي، وعين الله تنظرني. يا قسمة كتبت، يا دمعة ذهبت، يا حسرة بقيت في القلب تقتلني. دع عنك عذلي يا من كنت تعذلني، لو كنت تعلم ما بي كنت ترحمني. مشاهدي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بحضراتكم معنا وحلقة جديدة في برنامج الوعد الحق. نرحب بحضراتكم ومعا نرحب بالداعية الإسلامي الكبير فضيلة الشيخ الأستاذ الدكتور عمر عبد الكافي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. مرحبا بكم. كل عام وانتم بخير. بارك الله فيكم. أهلا وسهلا. اتفقنا في الحلقة الماضية بأن ندف إلى الموضوع مباشرة والوعد الحق. توكل على الله. بارك الله فيك. وربما أول ما يعتري الإنسان مسألة المرض. نعم. عافانا الله جميعا. آمين يا رب. نعم. مسألة مرض الموت تحديدا يعني. نعم. نعم. فهل توفقنا أن نبدأ بهذا الموضوع؟ توكل على الله. في تلك الرحلة. توكل على الله. بارك الله فيك. إذا مشاهدينا الكرام، مع الداعية الإسلامي الكبير فضيلة الشيخ الأستاذ الدكتور عمر عبد الكافي وحلقة الوعد الحق بعنوان مرض الموت. نواصل بعد هذا الفاصل، كونوا معنا. مشاهدينا الكرام، مرحبا بحضراتكم ومعا نرحب مرة أخرى بالداعية الإسلامي الكبير فضيلة الشيخ الأستاذ الدكتور عمر عبد الكافي. مرحبا بفضيلتكم مرة أخرى، وكل عام وحضراتكم بخير وجميع السادة المشاهدين بالخير واليمن والبركات بهذا الشهر الفضيل. منكم إن شاء الله. مع أنه كل عام هذه لا تأتي علينا كل عام بخصوص الوعد الحق، سوف يأتي عام لن يكون هناك كل، فنقول أفضل تقبل الله منا ومنكم. تقبل الله منا، لأن كل عام وأنتم لن يأتي كل عام، كل هذه تفيد التكرار. فسوف يأتي علينا عام في الموضوع الذي نتحدث فيه. هناك أناس كانوا معنا في العام الماضي ولم يصوموا معنا اليوم، وسوف إما نغيب نحن أو يغيب أحبابنا. الله. هكذا هو قانون الحياة. نعم. نعم. فنقول تقبل الله منا ومنكم. تقبل الله منا ومنكم ومن جميع السادة المشاهدين صالح الأعمال والطاعات إن شاء الله رب العالمين. آمين. فضيلة الشيخ، والله أنا ترتعد فرائسي قبل الحديث في هذا الموضوع. سبحان الله، يعني نعم. ربما كانت على أعين المرء غشاوة وغمة في هذه الحياة، فلا يكاد يذكر تلك الساعات الأخيرة، خصوصا ساعة المرض الموت. نعم. ولكن أحاول أن أستجمع شتات عقلي بداية كبداية لهذا الحديث. الموت يأتي فجأة، وأحيانا يأتي بمرض وتعب، وأحيانا يقول نسمع عن فلان كان معنا منذ ساعة وتوفي. فما هذه الملابسات التي تحيط بتلك الساعة ومواقيت الموت فضيلتكم؟ أحمد الله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أولا يا محمد ابني، الأجل أقرب للإنسان من الأمل. هذه قاعدة. الإنسان يأمل أن يعيش، ويأمل أن يربي، ويأمل أن يصل، ويأمل أن يحوز المناصب ويحوز المال. والحرص أهلك أهله، وأسوأ الناس من عنده طول الأمل. طول الأمل هذا يقتضي من العبد أن يراجع حساباته لابد. من كرم الله سبحانه وتعالى أنه لم يترك الإنسان سدى، وإنما أعطاه المنهج واضحا. وجاء حبيبنا صلى الله عليه وسلم وقال: تركتكم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فعلمنا أننا نازلين، يعني موجودون في هذه الدنيا ثم نرحل. يعني ما أنا في هذه الدنيا إلا كعابر سبيل. استراح تحت شجرة ثم راح وتركها. هكذا قانون المسلم الحق. يعني أنا الدنيا لي ممر، معبر، جسر، كبري، وليست مقر. ليست مقرا. لو رأيت أنت إنسانا فوق جسر يأتي بمهندسين وشركة مقاولات ويبني بيتا له فوق الجسر، ماذا يقال له أو ماذا يقال عنه؟
مجنون، هذا غير عاقل. صحيح. هذا غير عاقل. نعم. وكلمة المجنون هذه تقال للبعيد عن رحمة الله وليس للذي ستر عقله. هكذا قال صلى الله عليه وسلم عليه الصلاة والسلام. لا تقولوا مجنون، قولوا مصاب. إنما المجنون من حبس عن رحمة الله. مصاب. لأنه زي مصاب في عينه، مصاب في أذنه، مصاب في عقله. أما المجنون الذي ستر عقله هو وسلك طريق الانحراف وابتعد عن طريق الخير. نعم. أو سار في طريق أهل النار وابتعد عن طريق أهل الجنة. دعنا نتحاور في هذه الحلقات في هذا المحور فقط. نعم. فأنت تقول أنني لو رأيت أنا وأنت هذا الذي يبني فوق الجسر نقول هذا رجل غير عاقل، هذا إنسان غير عاقل. هؤلاء الناس الذين يعني يعتبرون الدنيا هي نهاية المطاف، هي الغاية، أضاعوا حياتهم، والحياة بالنسبة لهم ضاعت هباء منثورا، وما أخذ منها إلا ما كتب له. نعم. ويظل الحساب يوم القيامة. الدنيا عرض حاضر يأكل منه البر والفاجر، والآخرة وعد صادق يحكم فيها ملك عادل يحق الحق ويبطل الباطل. يا سلام. نحن نريد أن نعطي ركائز للوعد الحق. نعم. هذه أحد الركائز. الدنيا عرض، لو يعني أن الله يعطي الدنيا لمن يحب ولمن لا يحب، ولكن لا يعطي الدين إلا لمن أحب. ولذلك للأسف لما تختبر الناس في كلامهم تجد أن مسألة الدين مغيبة عندهم. صحيح. لو قلت أنت لجار لك إن فلان فتح له ورزق رزق كبير، لا يخطر بالي أن يسألك يقول هل حفظ القرآن؟ لا. هل حفظ ابنه القرآن؟ لا. هل تحجبت ابنته المتأبية على الحجاب؟ لا يسأل. هل يقوم هو وزوجته الليل؟ لا. هل عفى عن جيرانه وعن أقاربه ووصل رحمه؟ لا. وإنما يسأل عن ماذا؟ عن الدنيا. لأن الدنيا مليئة في قلبه، فتخرج فلتات لسانه معبرة عما في داخله. هكذا. نعم. ولذلك ابن القيم رضي الله عنه لما يقول طرقت الأبواب إلى الله عز وجل كي أجد أقربها بابا فوجدت على الأبواب كلها كظيظا، ازدحام يعني. نعم. لأن الرجل قلبه مليء بالخير، فرأى أن الناس كلها واقفة في الخير. نحن لا نرى هذه الصورة الطيبة. فوجدت أقرب باب إلى الله وباب الذل إليه سبحانه وتعالى، أن أذل. فالدنيا عرض حاضر. طيب، فرب العباد عز وجل جعلها ممر، وتركني أنا وأنت كما نصف جماعة ركبوا سفينة أرفأت بهم إلى جزيرة، أراد قبطان السفينة أن يستريح ركابها، فقال اهبطوا على أرض الجزيرة وتعالوا سريعا كي يلحق كل إنسان منكم مكانه. انقسم الركاب إلى أقسام ثلاثة بعد نزول الجزيرة. نعم. قسم سمع كلام الربان أو القبطان، نزل وعاد فوجد مكانه سليم جلس. الثاني والله هذه الجزيرة جميلة، فيها أحجار غريبة وفيها فراشات جميلة وفيها نباتات عجيبة، آخذ من هنا وآخذ من هنا. وجاء متأخرا محملا بأثقال، فقال له الربان أين تضع هذه؟ ليس لك إلا المقعد الذي تجلس عليه، اجلس ووضع هذه الأحمال عليك. القسم الثالث لما رأى جمال الجزيرة قال الله ما هذا الجمال، أطيار وأشجار وأنهار ومياه محيطة ونباتات وأزهار، لا وزحمة المدينة، أنا أستقر. ونسي نفسه ورحل الربان وتركها. ولله المثل الأعلى. الله عز وجل أنزلنا إلى هذه الأرض كهذه الجزيرة، فمنا من اعتبرها ممر، ومنها من اعتبر أنه يغتنم ويهتبل بالحلال وبالحرام منها، ومنها من نسي نفسه واعتبرها مقر. وهنا للأسف نزل إلى يعني للمستقر للأسف. فالكارثة كلها كالذي جاء بعمال ليعملوا له في البيت عملا ووزع عليهم أعمالهم، ثم غادرهم وقال ساعة المغرب سوف آتي لأعطي كل واحد منكم حسابه. انقسموا أيضا أقسام ثلاثة، منهم من قال لابد من العمل، ومنهم من قال أنا سوف أخذ حسابي، لأن الرجل هذا رجل لطيف ظريف خفيف رحيم، فينام ساعة ويعمل ساعة. النوع الثالث لا أنا كده أنا سوف أقبض، إيه اللي يتعبني اللي يخليني أشتغل طول اليوم؟ أنا أنام والمغرب أروح أخذ في الطابور لأخذ. عند المغرب جاءوا للحساب وصاحب العمل يجلس، اكتشفوا أنه ما غادر البيت، وإنما كان يراقبهم من قوة، من حجرة مراقبة، كيف حال من قصر وكيف حال من نام. ولله المثل الأعلى. أنزلنا في أرضنا
وتركنا نعمل، وكل على قدر ما هدى رب العباد وقدر ما طرق هو باب الأعمال. فالله عز وجل من رحمته لما أنزلنا إلى الدنيا أعلمنا أننا لسنا هنا إنك ميت وإنهم ميتون. نعم. كل نفس ذائقة الموت، كل من عليها فان. كل من عليها فان. حتى الكافر إذا سألته إلى أين الرحيل يقول موت. قد نختلف معه في إلى أين نذهب، لكن هو موقن بمسألة الموت. طيب.